بسم الله الرحمن الرحیم. الله اکبر و کبیرا والحمد لله کثیرا و سبحان الله بکرة و اصیلا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا وكنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. السلام عليك يا وارث الآدم صفة الله. السلام عليك يا وارث نوح نبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام. السلام عليك يا ابن محمد مصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ابن صار الله وابن صار والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتيك اليقين. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت النور في الأصلاب الشامخة وأرحام المطهرة ولتنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرزي الزكي الهادي المهدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى وحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه
أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشرائع الدين وخواتيم أملي وقلبي لقلبكم سر وأمري لأمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله لقد عظمت الرزيم وجلت وعظمت بك علينا وعلى جميع الأهل السماوات والأرض فلعن الله أمة عسرجا والجمع وتحيات لقتاله يا مولاي يا أبا عبد الله قصدت حرمك وأتيت إلى مشهدك أسأل الله بالشأن الذي لك عنده وبالمحل الذي لك لديه أن تصلي على محمد وآل محمد وأن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة اللهم إني صليت وركعت اللهم إني صليت وركعت وسجدت لك وحدك لا شريك لك ولأن الصلوات والركوع والسجود لا يكون إلا لك لأنك أنت الله لا إله إلا أنت اللهم صل على محمد وآل محمد وأبلغهم أني أفضل السلام والتحية واردد علي منهم السلام اللهم وهاتان الركعتان الهدية مني إلى مولاي الحسين بن علي عليه السلام اللهم صل على محمد وآل محمد وعليه وتقبل مني وأجرني على ذلك بأفضل عملي ورجائي فيك وفي وليك يا ولي الأمير المؤمنين السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن نبي الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد السلام عليك أيها الشهيد السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرزيت به
السلام عليك يا ولي الله وابن وليه لقد عظمت المصيبة وجلت الرزية بك علينا وعلى جميع المسلمين ولعن الله أمة قتلتك وأبرأ إلى الله وإليك منهم. السلام عليكم يا أصفياء الله وأبداه. السلام عليكم يا أنصار الدين الله. السلام عليكم يا أنصار رسول الله. السلام عليكم يا أنصار الأمير المؤمنين. السلام عليكم يا أنصار الفاطمة سيدة النساء العالمين. السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الناصر. السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله. بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما. في يا ليتني كنت معكم فأفوز معكم.